السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير بخيوط البافي. وده طبعا كان بناء على طلباتكم. خيوط البافي بيكون ده شكلها زي ما احنا شايفين. اشتغلت قطعة لوحدي، وغرزتنا النهاردة اسمها غرزة الحصيرة لأن زي ما احنا شايفين بتشبه كتير شكل الحصيرة أو شغل الحصير. الغرزة بتاعتنا سهلة جدا وبسيطة. عدد سلاسل البداية انت بتحدديها على اساس عرض او طول البطانية زي ما انت حابة، لكن طبعا احنا تحت بناخد العرض بتاع البطانية كله وبعد كده بنرتفع بالطول. العدد بتاعنا لازم يكون عدد زوجي، عدد يقبل اسم على 2، يعني عشان احنا بنشتغل 2 2 2 2 وهكذا. شكل الخيط بتاعنا بيكون دوت، وفي منه انواع كتير جدا. في نوع اللي هو الاستوكات، وفي اللي هو اليز بافي بيكون حلو جدا برضك، بس الاتنين واحد يعني مفيش مشكلة، تختلف بس شوية في الخامة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. كده فكيت الخيط، ويكون شكل الخيط حلقات زي ما احنا شايفين منتفخة بالطريقة دي، عشان كده هو اسمه خيط بافي. سواء كان أليز او اي نوع غير أليز هو اسمه خيوط بافي او بف، عشان بتكون شكلها منتفخ. طيب الغرزة بتاعتنا النهاردة بتكون عدد سلاسل البداية لازم يكون عدد يبقى الاسم على 2، لان احنا بنشتغل بحلقتين حلقتين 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 وهكذا. بتعملي ايه طيب في البداية كده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بتجيبي الخط بتاعك وبتشوفي المقاس اللي انت حباه، تشوفي بقى عرض البطانية اللي هتعمليه كام سنتي، 90 او 80 او 100 او 110، ايا كان المقاس اللي انت حباه. بتروحي واخده المقاس بتاعك على الاساس ده، بتحطي الحلقات على التيبل او على الترابيزه او على السرير او اي مكان تقدري تقيسي عليه، وتروحي ماشيه المتر لغايه ما توصلي للسنتي اللي انت محتاجاه. بعد كده بعد ما بتعملي عدد السنتيات اللي انت محتاجاها، تبتدي بقى تشوفي العدد بتاعك مزدوج ولا لا، يعني 2 4 6 8 10 12 14، وليكن هنشتغل عند ال14. اخر غرزة هتشتغليها هاتي مشبك بس واشبكيه في المكان بتاعها عشان تعرفي ايه مكان البداية بتاعتك او النهاية بتاعتك. بعد كده بفك شوية من الخيط عشان يسهل عليا طبعا عملية الشغل بتاعي، واجيبه بالشكل ده كده مرة كده مرة وهكذا لغاية ما اوصل طبعا ايه يعني سطرين 3 كده. بظبط الخيط لنفسي. هبتدي بعد كده، انا عندي هنا الخيط اهو، انا عارفة خلاص مكان البداية. هفك بقى المشبك ده خليه معايا شوية، واعدل الخيط اللي هو متصل بالشلة، اعدل الحلقات بتاعته لان هي اللي هبتدي اشتغل بيها. الحلقات اللي على اليسار اللي انا كنت سايباها لغاية اللي هي المكان اللي قبل المشبك كله من بداية الخيط، هبتدي اخد كده الاتنين اللي كانوا قبل المشبك. طالما همشي يسار هجيب الحلقة دي فوق الحلقة التانية، بعمل شكل الاكس كده يعني عكس بعض. تاني برجع، انا معايا الحلقة دي والحلقة دي، هجيب دي فوق دي. خلاص كده بقى عندي هنا فراغ وهنا فراغ اهو، شكل كده الانفينيتي زي ما احنا شايفين. هندخل هجيب الحلقة الاولى اللي هي طبعا متصلة بالشلة من ورا كده، هدخل من تحت الحلقة الاولى اللي عندي. الحلقة اللي بعدها اهي عندي الفراغ التاني اهو، هدخل فيه، هروح للاتنين اللي بعده، هجيب الاولى فوق التانية، هبص الاقي التانية بقت هنا والاولى بقت هي اللي على اليسار. من الخلف بقى عندي هنا الشريط اللي هو متصل بالبقرة، اول حلقة بتقابلني بدخل بيها هنا اهو عند الاولى دي، وتاني حلقة بدخل عند التانية. ارجع الاتنين اللي بعديهم نفس النظام وبكرر ده لغاية نهاية السطر. بجيب دي عكس دي، الحلقة اللي عندي في الخلف اهي بدخل بيها في الفراغ الاول على اليمين، وبعد كده بدخل بالتانية اللي وراها في الفراغ اللي على اليسار بالشكل ده اهو. الاتنين اللي بعديهم بجيبهم عكس بعض بشكل حرف الاكس. الحلقة اللي لسه ما اشتغلتهاش فين اهي من الخلف، بجيبها بدخل بيها في الحلقة اللي على اليمين. الحلقة اللي بعدها بدخل في الحلقة اللي على اليسار، وهكذا دي عكس دي فوقيها اهي. بجيب الفتحة بتاعت دي هنا والفتحة بتاعت دي هنا. الخيط اللي ورا المرتبط بالشلة بجيب حلقة بدخل بيها هنا، والحلقة اللي بعدها بدخل في الفراغ اللي بعده يسار. الحلقتين دول اهم عكس بعض. من الخلف باخد الحلقة اللي فاضلالي اهي بسحبها من هنا، واللي بعدها من اللي بعدها. اخر حلقتين
عندي بجيبهم عكس بعض كده اهو. الحلقة فين اللي هدخل بيها اهي، بدخل في الاولى وارجع ادخل بالحلقة اللي بعدها في التانية. طيب كده وصلت انا لغاية نهاية السطر بتاعي ده. هعمل ايه؟ شايفين الحلقة اللي طلعت لي الاخيرة؟ مش هشتغل فيها، هجيب المشبك بتاعي واحطه فيها اهو. طيب هتعملي ايه يا رندا؟ طبعا دي اللي هي طبعا متصلة بالشلة ده. كده بداية الخيط. بصوا بقى الحلقات بتاعتي كلها اهي، ببتدي اظبطها، شدها كده عشان اعرف ايه اشتغل. هنا واحنا راجعين هناخد بقى، شفتوا انا سبت واحدة حطيت فيها المشبك اللي هي كانت على اليسار الاخيرة، همسك دي كده وانا راجعة كده، هجيب اللي في الاتجاه ده هي اللي فوق التانية عكس بعض برضو. يعني هاخد، انا سبت واحدة، هاخد اللي بعدها واللي بعدها واجيبهم عكس بعض. والخيط اللي في المتصل بالشلة اهو ورا حلقاتي اهي، هاخد واحدة ادخل في الحلقة الاولى على اللي قدامي على طول، واللي بعدها في الحلقة ايه اللي بعدها. هرجع تاني اهو حلقتين اللي بعدهم، دي انا عندي هنا اهي ودي هنا، لا انا عايزة اجيب ايه اللي هي اللي فوق دي، هجيبها هنا اهو. اللي على اليسار بجيبها فوق التانية، يعني وانا جاية من الاتجاه ده بجيب كده، اللي على اليمين هي اللي بجيبها فوق، لكن وانا جاية من على اليسار بجيب اللي على اليسار هي اللي فوق. خلاص. وبعمل العكس من ورا، باخد الحلقة اللي ورا بدخل في الفراغ اللي هيقابلني على طول قدامي، والحلقة اللي بعدها في الفراغ اللي بعده. الحلقتين اللي بعدهم اهو عكس بعض، من ورا بسحب الحلقة اللي تقابلني والحلقة اللي وراها في الحلقة اللي قدامي اهي. الاتنين دول اهو اللي جايين عندي اهو من الشغل ده عكس بعض، ادخل بالحلقة اللي من ورا متصلة بالخيط، واحدة هنا وواحدة هنا. الحلقتين اللي جايين اللي في اليسار اهي هي اللي بجيبها فوق التانية، بدخل بكل حلقة في الحلقة اللي قصادها على طول. اخر 3 حلقات، الحلقتين دول اهم بشتغلهم مع بعض عكس بعض زي ما احنا شايفين اهم، واحد واللي بعدها واحد. طيب كده انا وصلت للحلقة الاخيرة، وعشان انا كنت واحدة هنا العدد بتاعها طبعا بيعمل معايا فرق، وبتكون عندي دي اتبقت لوحدها. دي هنعمل فيها ايه؟ هنعمل فيها كده، هي دي اللي هتكون بداية السطر بتاعي يا بنات. يعني هجيبها وهخليها فوق الحلقة اللي بعدها على طول اهي. يعني انا ما اشتغلتهاش في السطر ده خلاص، لكن هشتغلها مع السطر الجديد. هجيبها كده عكس التانية، وبعد كده بقى بالخيط اللي في الخلف ده بتاعي هدخل مرة في الاولى اهي. الخيط اللي في الخلف انا بدخل فيه، يعني بدخل بيه في الحلقات اللي بتكون قصاده على طول. دي كده انا بعد ما عكست المكان بقت دي اول واحدة ودي تاني واحدة اهو، هنجيب الحلقة بتاعتها من ورا ونسحبها منها. هرجع الاقي حلقتين عندي هنا بيكونوا طبعا كل حلقتين بقى عكس بعض، دي عكس دي. دي اخر حلقة اشتغلتها الخيط بتاعي. بسحبها من الاولى واللي بعدها اهي من اللي بعدها. وبنكمل بنفس الطريقة. ايه الاتنين اللي بعدهم اهم دول خلصناهم، بشوف الاتنين اللي بعدهم بعدلهم بالشكل ده، وبظبط بقى شغلي طول ما انا شغالة اهو. ما تشديش الشغل في الاول، خلي الشغل مرتاح وبعد كده اظبطيه في النهاية. بجيب واحدة عكس واحدة، ومن الخلف عندي هنا الشغل اول واحدة هشتغل فيها فين اهي، باخدها وبدخل بيها داخل الحلقة بتاعتي، واللي بعدها اهي في الفراغ اللي بعده. دول الاتنين اللي جايين
بجيب اللي في الاتجاه دوت عكس التانية. الحلقة اللي هدخل بيها اهي، ما بنسيبش ولا حلقة. يعني انا مثلا تاخدي بالك لحسن تسيبي حلقة وتروحي شغالة باللي بعدها، لا، كل حلقة قصاد اختها على طول. دي عكس دي فوقيها اهي، بجيب دي الناحية دي ودي الناحية دي، والحلقة اللي هتقابلني ادخل بيها في الفراغ الاول، والحلقة اللي وراها اهي بدخل في الفراغ اللي بعده. الحلقة دي مع الحلقة دي اهي، واللي وراها بدخل في الحلقة دي وارجع ادخل في الحلقة دي. طيب هنا بقى عندي الفراغ ده والحلقة اللي انا كنت سايباها هناك، هم دول اللي هشتغل بيهم. بجيب دي عكس دي وببتدي بقى اشتغل بالحلقات اللي عندي ورا. اهي الحلقة اهي اللي هشتغل بيها واللي بعدها. كده اشتغلت باللي بعدها، طلعتها اهي، اخر واحدة انا مطلعاها اهي. بردك همسكها بالمشبك، دايما اخر حلقة تشتغليها تمسكيها بالمشبك بالشكل ده. بعد بقى شغلي دي الحلقة دي اللي هي طبعا احنا كنا الاولى بتاعتنا، بسحب الحلقات لفوق كده بحيث ان هي تسهل عليا الشغل. لو ناخد بالنا طبعا بتبتدي غرزة الحصيرة بتاعتنا تبان اهي، بتكون عاملة زي يعني عكس بعضها كده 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 كده، متداخلة بشكل جميل جدا وشيك قوي قوي قوي، ومن احلى وارقى الغرز اللي ممكن نشتغلها بخيوط البف. نشتغل سطر كمان مع بعض وبعد كده بنشوف بقى بعد كده بنختم البطانية بتاعتنا ازاي. وان شاء الله من خيوط البف هشرح معاكم طريقة عمل كوفية وطريقة عمل طاقية وازاي نعمل الدائرة من خيوط البف. وهنعمل كمان تابلوهات جميلة جدا نعمل منها خدادية بتداخل اشكال يعني بداخلها. طيب انا عندي هنا طبعا ده الخيط اللي وراه، انا ما بسحبوش غير لما بظبط الشغل بتاعي. احنا سايبين الاخيرة هنا وعاملين فيها المشبك. بجيب بقى اول واحدة بتقابلني واللي بعدها عكس بعض، بس اللي على اليسار هي اللي بتكون فوق اللي بعدها. باجي الحلقات اللي عندي في الخلف اهي، اول واحدة بنشتغل بيها، بخرج من اول فراغ، واللي بعدها بخرج من تاني فراغ. الحلقتين اللي بعديهم هكذا، وافضل بقى اشتغل بنفس الطريقة دي رايح جاي رايح جاي رايح جاي لما اوصل لطول البطانية المناسب. وزي ما قلت لكم في البداية الخيوط دي ما بستخدمش فيها الابرة، او نوع الخيط ده ما بستخدمش فيه الابرة خالص. الاتنين اللي بعديهم عكس بعض، واسحب الحلقات الموجودة طبعا المتصلة بالشلة عكس بعض. بيظهر لي طبعا فراغين، بشتغل في الاول اللي يقابلني على طول وبعد كده في اللي بعده عكس بعض. لحد ما بوصل لنهاية السطر. بصوا انا لو طبعا ايه بشتغل بقى وايه والبكرة شدت معايا هتضايقني، فحاولوا ان انتوا تفكوا البكرة وانتوا بتشتغلوا. ما بشتغلش على طول، لازم اجيب اتنين عكس بعض، ادخل في الفراغ اللي بيقابلني على طول وبعد كده بالفراغ اللي بعده. هنا ما بقاش عندي غير الحلقة الاولانية خالص زي ما عملنا في السطر اللي فات، هي مش هشتغل بيها في السطر ده، هعتبرها اول غرزة في السطر الجديد. يعني هجيبها انا دي الحلقة اللي كانت الاخيرة اللي اشتغلها، هجيبها بقى دي عكسها، دي فوق دي، وبعد كده باخد الخيط من ورا وبدخل في دي وارجع ادخل في اللي بعدها. طبعا الخيط بتاعي بقى واقف معايا في نفس الاتجاه، نفس الخط بتاعي اللي بشتغل فيه. هجيب بقى اللي بعضهم الاتنين واشتغل كده عكس بعض اهو، وخلاص الحكاية بقت سهلة مفيش فيها اي صعوبة. بصوا تبص تلاقي ايدك بقى ايه واحدة واحدة اشتغلتيها بسرعة. على فكرة من المشروعات الجميلة جدا اللي ممكن تشتغلي منها مشروع في البيت. في بنات بيقولوا لي بيكون سعر الخيط غالي ومش يعني مش هيجازي معاهم كربحية. لا والله الحاجات دي هاند ميد وبتكون سعر صحيح الخيط دوت بيكون غالي شوية، لكن في منه الاستوكات بيكون ايه سعره متوسط، يعني ممكن تشتغلي بيه. والحاجات دي مش متوفرة عامة في المعارض او في الاسواق. هتبصي تلاقي ان انت لما تعمليها شغلها حلو جدا.
كده خلاص. بصوا مش باقي عندي غير الحلقة اللي احنا ماسكينها بالمشبك والحلقة اللي ورا. بجيب دي بقى عكس دي وبشتغل اخر حلقتين عندي، 1 2. وكالمعتاد بقى اخر حلقة بحط فيها المشبك وما بشتغلش فيها. طيب كده خلاص، اعتقد ان احنا ايه بدأت تبان معايا الغرزة. بصوا لما باجي بفرد الغرزة بتبتدي تبان، غرزة مميزة جدا وساحرة وجميلة. طيب بعد ما بخلص شغلي خالص بعمل ايه؟ حتى بصوا اللون اللي هو اللبني مميز جدا جدا وجميل. اللهم صل على النبي عليه ما شاء الله يعني بصراحة. بناخد بقى اخر حلقة بالشكل ده اهي. انا هجيب بس الخط دوت للاتجاه ده، او انا ممكن اشتغل من هنا عادي، بس احنا هنجيب بس الخط ده كده زي ما احنا ايه كنا شغالين. اخر واحدة ما بشتغلش فيها، بسيبها، باخد الاتنين اللي بعدها. انا مش محتاجة حتى احط مشبك لاني عارفة ان انا سايبة اخر واحدة، وبشتغل السطر بتاعي ده لغاية ما بوصل. بس ايه اجيب الخيط بتاعي، لازم الخيط بتاعي يكون هنا في اليمين. ممكن تعملي ميكس من اللونين مع بعض، وان شاء الله في حلقة تانية خاصة بتغيير اللون هوريكم تغيروا اللون ازاي بالنسبة لخيوط البف. بصوا بقى بالنسبة طبعا للختام او البطانية بتاعتنا، باجي هنا باخد الحلقة دي بخرجها من الحلقة اللي بعدها، وارجع اسحب الحلقة اللي طلعت لي، بجيب اللي قبلها واخرج منها، ارجع اخد اللي بعدها واخرج منها، واسحب اللي خرجت معايا، اسحب منها بقى ايه اللي قبلها بالشكل ده لغاية ما بوصل لنهاية السطر بتاعي. كده بكون مسكت كل الحلقات بتاعتي خلاص. انا قفلت كده الخط خالص، عمرها ما تفك منك اي حلقة. بالشكل ده. في النهاية خالص بتروحي قصة، بصوا بتيجي عند حلقتين او 3 بتقصي الجزء اللي في المنتصف ده. شايفة الفتلة اللي هي البيضة دي اللي في المنتصف؟ بتيجي عندها كده وتروحي قصة. بس انا مش هقص دلوقتي لان انا مش يعني هي كده مش بطانية كاملة. انتوا بالنسبة لكم هتقصي 1 وتيجي في وسط الحلقة التانية تقصي كمان واحدة، والتالتة كمان تقصي كمان واحدة. الخيط اللي هيطلع لنا بقى هيكون خيط طويل زي بالظبط الخيوط اللي هي الفرو. هتاخدي الخيط اللي هيطلع لك وتخرجي بيه من الحلقة دي وتربطيها كويس جدا، وبعد كده تثبتيها بخيط وإبرة. دي كانت الغرزة بتاعتي النهاردة، غرزة بطانية الحصيرة من خيوط البف او البافي. اتمنى يا رب ان انا اكون شرحتها معاكم بطريقة سهلة وبسيطة وان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.